Exercice numéro 5. X et Y, deux nombres rationnels tels que X est inférieur ou égal à Y plus 2. Montrez que إذا غادي نبينوا هاد المتفاوتة هادي انطلاقا من هادي. اوكي، أولا غادي ننطلقوا من هاديك، ديما كنطلق من المعطيات. قلنا كوا؟ قلنا المعطيات شنو كتقول لي؟ X est inférieur à Y plus 2. شوفوا معايا مزيان، من X زايدة Y، شنو غادي نزيد؟ حتى أنا نزيد Y هنا ونزيد Y هنا. ألوغ كوا؟ ألوغ هنا زايد Y كندير X زائد Y، والقاعدة راه كانت Y زائد جوج زدت ليها Y، راه ما درت والو. كانت X صغر من Y زائد جوج زدت هنا Y و Y. هنا بطبيعة الحال غادي نقص عاوتاني جوج، غادي ندير X بلس Y انفيريور، هنا غنديرو موان 2، غنقص هنا Y جوج، وكانت Y زائد Y هي جوج Y، كانت زائد جوج ونقص هنا جوج. شوفوا معايا مزيان، نقصت هنا جوج ونقصت هنا جوج. إذا إكس زائد Y موان 2، راه لقيت داكشي اللي بغيت. هنايا دو نومبر أوبوزي لا سوم إيكال زيرو، غتبقى دو Y، فبالتالي راه حصلنا على المطلوب. إذا بالنسبة للسؤال الثاني عاوتاني مونطخي كو إكس موان إيكغيك بلس 8 انفيريور ستريكتومون أ 10. أشنو غادي ننطلقو؟ دائما كننطلق من معطيات إكس انفيريور إيكغيك بلس 2. ننطلق من هادي، on a x est inférieur ou égal à y plus 2. On a x est inférieur égal y plus 2. أشنو غادي ندير؟ غادي نقص y من الطرفين، نقص y في اليمين واليسار. إذا كانت x غنقص هنا y، هنا كانت y بلس 2 غنقص هنا y. قبل ما نزيد هنا عددان متقابلان مجموعهم يساوي صفر، غتبقى ليا x موان y انفيريور à 2. اش بقى ليا؟ غادي نزيد 8، نزيد 8 عاوتاني في اليمين واليسار. دابا لقيت اكس موان إيكغيك، نزيد هنا 8 وغادي نزيد حتى هنا 8، جوج زائد 8، وبالتالي اكس موان إيكغيك بلس 8 est inférieur ou égal à 10، وبالتالي لقينا المطلوب. Donc exercice numéro 6. Y et X, deux nombres rationnels positifs موجبان. Quel est le signe de nombre X au carré? X au carré راه توجور كيكون بوزيتيف، كيما كان اكس سواء كان اكس سالب او اكس موجب، راه اكس او كاري بوزيتيف. هذا السؤال فقط راه غير اكس او كاري اي ان نومبر بوزيتيف. اوكي، ان نومبر بوزيتيف. راه دائما اكس اس 2 كنكتبو اكبر من صفر. غير مثلا ناقص واحد اس 2، راه هي ناقص واحد ضرب ناقص واحد راه كتعطينا واحد. إذا كان هذا سالب أو موجب راه المربع ديالو دائما كيكون بوزيتيف. أوكي، مونطخي كو إكس بلس 1 سور إكس سوبيريور إيكال أ 2. باش نقارن هادي خصني ندير غير الفرق. أشنو قلنا؟ باش يكون هذا أكبر من هذا خصني ندير الفرق بيناتهم. دونك السؤال التالي شنو غادي ندير؟ غادي نحسب إكس بلس 1 سور إكس موان 2. عندنا إكس بلس 1 سور إكس موان 2. كنوحد المقامات، المقام واحد غنضرب هنا، راه قالوا لنا سي ان نومبر ستريكتومون بوزيتيف، يعني غادي ندير هنايا اكس هي اكس سور 1 و 2 هي 2 سور 1. المقام واحد هو اكس، غنضرب هذه في اكس غتعطينا اكس او كاري، وهذه اكس، هذه غتعطينا بلس 1 سور اكس، وغنضرب هذه في اكس غتعطينا موان 2 اكس سور اكس. ماتنون شنو غادي نديرو؟ غادي نحتفظ بنفس المقام اكس، وغادي نحسب اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1. اكس او كاري غير سبقتها لي وتليت هادي. فاش كتفكرنا هادي راه سيت اون ايدونتيتي روماركابل اللي هي ماذا؟ اكس موان 1 لو تو او كاري سور اكس. اوكي، فوالا. دونك حنا شنو كنعرف باش نرجعوا لهذا السؤال السابق؟ راه فين ما كان عندي المربع راه دائما المربع اكبر من صفر. بويسكو اوكي عطاونا اكس بوزيتيف، وكنعرفوا ان مربع اي عدد كيفما كان بوزيتيف. الوغ علاش درنا هادشي؟ غير باش نعرف الفرق النهائي واش موجب ولا سالب. راه فاش كندير الفرق بين عددين كنشوف اشاره الفرق. هنا لقينا واحد اكس مبرزطني، اذا خصني نطبق القواعد والتمرين. عطاونا اكس موجب، راه المقام موجب، وكنعرفوا ان المربع موجب، والبسط لقيناه موجب والمقام موجب، يعني هادشي كلشي اكبر من صفر. ولا لقيناه اكبر من صفر على العدد الاول باش بديت هنايا، يعني اكس زائد واحد على اكس راه اكبر من العدد الثاني باش تليت اللي هو جوج، وبالتالي جاوبنا على المطلوب. اوكي، السؤال الثاني السؤال الثالث كومباري اونتر اكس كاري بلس اي 2 ايكغيك كاري اي 2 اكس ايكغيك. بغيت نقارن من جديد ما بين اكس اس 2 زائد ايكغيك اس 2 و 2 اكس ايكغيك. اشنو قلنا؟ غنديروا الفرق فقط. اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري موان العدد الثاني هو
2xy 2xy. غادي نغير ليهم الترتيب، هي اكس او كاري موان 2xy بلس y au carré. هذه كتفكرني عاوتاني في التعميل ديالها جو بو فاكتوريزي اون اوتيليزون ليدونتيتي ريماركابل سيتادير اكس موان y لو تو او كاري. وشنو قلنا حسب السؤال الاول؟ راه دائما مربع عدد يكون موجبا، وبالتالي هذا الشيء اكبر من صفر. اذا الناتج موجب يعني العدد الاول. باش بديت الوغ كوا؟ باش بديت انايا بديت اكس كاري بلس y كاري كبر من 2xy. اوكي. Question numéro 4. Comparez maintenant ma bin 1 sur x plus 1 sur y et 4 sur x plus y. راه عطاونا عددان موجبان يعني ويخالفان الصفر، يعني المقام يخالف الصفر، عطاونا في المعطيات. إذا غادي نحسب عاوتاني هذا العدد الأول ناقص العدد الثاني، سيتادير 1 sur x plus 1 sur y. دونك جو كالكول، غادي نحسب 1 sur x plus 1 sur y موان العدد الثاني 4 sur x plus y. 4 sur x plus y. إذا هنا نحسب فقط الفرق نوحد المقام. إذا هنايا غادي تعطيني هاد البداية نسبقو هادو المقام موحد هنا، إلا ركزنا غير هاد الجوج غادي تعطينا y على xy زائد x على y. شوفوا معايا مزيان، من x ل xy ضربنا في y. إذا غنضرب هاد الجوج في y في واحد هي y وهادي في x في y. من y ل x هنا تعطينا y x. غنضرب البسط المقام وهذه غادي نحتفظوا بها كما هي حتى نشوف شنو غنديروا معاها. اوكي. اذا غادي تعطينا دابا y زائد x على xy. هاد الجوج عندهم نفس المقام نحتفظ به ونجمع البسطين موان 4 سور x بلس y. ماتنون غادي نوحد المقام. هنا عندنا اعداد مختلفه غنضرب هذا في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا. سيتادير كوا البسط شنو غيكون xy في x بلس y. اوكي. والمقام غيكون هذا في هذا، سيتادير ردوا البال راه y بلس x في x بلس y هذا في هذا راه نفسه، يعني x بلس y لو تو او كاري موان 4. اوكي. اذا غادي نكملوا هنايا. المقام راه عندنا x بلس y بلس x. اش كندير انايا دابا؟ راه غنمشي مع هادشي حتى الاخر ونشوف الناتج النهائي واش موجب ولا سالب. غادي نديرو النشر. هادي غتعطينا x او كاري بلس 2xy بلس y او كاري موان 4. اوكي. هادي غادي تعطينا عاوتاني x بلس هادي راه xy باردون x فوا y xy فوا x بلس y. واشنو غادي تعطينا؟ هادي x او كاري غتبقى x او كاري ها هي بلس 2xy Donc, question numéro 4. On veut comparer 1 sur x plus 1 sur y et 4 sur x plus y. إذا باش نقارنو دائما كنديرو الفرق. اوكي. نطبقو القاعدة. سيتادير غادي ندير 1 sur x plus 1 sur y moins 4 sur x plus y. إيكال. غنركز على هاد الجوج هما الأولين. غادي نوحد المقام واحد غنضرب واحد في y وواحد في x و x في y. ألوغ 1 فوا y سي y x فوا y سي xy moins plus y fois x c'est xy و 1 fois x وغادي نحتفظ بهاد الثانيه كما هي. اوكي. غير باش تسهل شويه عندي دابا نفس المقام الموحد كنحتفظ به هاد الجوج دائما x y وكنجمع البسطين y plus x راه هي x plus y. اوكي. موان 4 سور x plus y. غادي نعاود نوحد المقام ثاني لهاد الجوج. غادي ندير عاوتاني هذا في هذا، هذا في هذا الى اخره. نبداو بالمقام y x plus y هي x y في x plus y. هاد x زائد y في x زائد y هي x زائد y أس 2 ناقص 4 في x y ها هي. اوكي. ماتنون غادي نديفلوبي هادي راه سيتي اون ايدونتيتي ريماركابل. x بلس y او كاري هي x او كاري بلس 2xy بلس y او كاري وما نساوش 4xy وهنا xy فوا x بلس y. اشنو كنديرو حنا؟ راه غنحسبو في الاخير باش نعرفو هادشي واش موجب او سالب فقط. ايكال كوا كنحتفظوا بنفس داك المقام x بلس y. اوكي. وهنايا x او كاري اوكي بلس 2xy بلس 2xy كاينه موان 4xy في الاخير موان 4xy بلس y او كاري ايكال كوا ايكال x او كاري بلس 2xy موان 4xy هي موان 2xy بلس y او كاري سور xy فوا x بلس y. فوالا. فاش كتفكرني هادي؟ كتفكرني في ايدونتيتي ريماركابل على الشكل x moins y le tout au carré sur xy fois x plus y.
مزيان. دابا راه عندي دابا المربع في البسط، المربع موجب، وهذا الشيء راه كلشي راه عطاونا اكس موجب و ايكغيك موجب والجداء ديالهم موجب، اذا هذا الشيء كله سوبيريور ا زيرو. الوغ باش بديت 1 سور اكس بلس 1 سور ايكغيك راه غيكون اكبر من 4 على اكس زائد ايكغيك، يعني العدد الاول باش بديت 1 على اكس زائد 1 على ايكغيك اكبر من العدد الاخير. نقول اننا درنا المقارنه بين هاد العددين. اوكي.